المشهد بدأ عادي جدا، لكن اللي حصل بعد كده غير كل حاجة. شاب صغير دخل غرفة الغسيل وبمنتهى العفوية فتح باب الغسالة وبدأ يدخل فيها. في الأول محدش فهم هو بيعمل إيه، بس اللي زاد الحيرة إن أخته جريت وراه ودخلت معاه جوه الغسالة. وهنا الكل اتجمد من الصدمة، بس الصدمة الأكبر كانت الضوء الأزرق اللي ظهر جوه الغسالة. المفاجأة الأطفال لقوا غرفة سرية داخل الغسالة كأنها بوابة لعالم تاني. هل تفتكر ده مجرد خيال ولا في حاجات حقيقية بتستخبى حوالينا وإحنا مش واخدين بالنا؟ ولو حطوك قدام اختيار صعب، مين هتنقذ الأول، أمك حبيبتك ولا هتدور على حل ينقذ الاتنين؟ اكتب لنا إجابتك في تعليقات واضغط لايك واشترك لو بتحب القصص الغريبة والمواقف اللي بتحير العقل.